لعلي صار امبارح. لارا هي رفيقتي كثير، البنت صار عليها هجوم وهي عن جد ما ذنبها بشيء. انا كنت رايحة على ريان الشامية فاجت معي لارا، فانا حسام بعرفه من ايام قطر قبل يعني قسمه ونصيب وقبل كل شيء، هو رفقه معي okay. فدق لي لانه انا بتركيا بده يشوفني، فكانت معي لارا. فبس وصل قلنا له حسين انت ليش عم تحكي على ادهم وندى؟ هو قعد فسر okay، وجربنا نحل الموضوع والحمد لله انحل الموضوع. وانتم حتشوفوا اعتذاري من حسين لادهم، لانه انا كثير بحب ادهم وندى، وانا يعني ما بقبل يصير مشاكل مع ولا حدا ولا لارا بتقبل، ولارا حكت منيحة كثير على ادهم وندى. وبتمنى اللي عم بيهاجم لارا لو كان قاعد معنا كان شاف الحكي وشاف شو صار، وشاف انه هيدي البنت صار، وشاف انه هيدي البنت ما قلبت على ادهم وندى، ومش لانه اذا قعدت مع حسين يعني هي قلبت. وكمان حابة اوصل شيء انه حسين اعتذر، وحسين بطل خصه بال season 1، وبحب الكل انه يكونوا يتصالحوا وما عاد تسمعوا عن لسانه شيء. وما حدا بيقبل انه حدا يحكي بعرض الناس. بالنهاية بنات الناس مش لعبه، اهلنا كلنا كل اهلنا مربيينا على يعني ما بنقبل هيك شيء، وبنعرف كلنا ندى قد ايه مهذبة ومحترمه، وكل الاحترام للكل، ادهم ولندى وللارا لحسين للدنيا كلها. انا بتمنى منكم ما حدا يحكم على حدا قبل ما يسمع اللي صار.